السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن ديدان الإسكارس، ودي بتبقى موجودة في الأطفال أكتر منها في الكبار، وده نتيجة ضعف الوعي الصحي عند الأطفال، وخصوصا إن الأطفال ما عندهمش وعي كافي بالنظافة الشخصية. ففي بعض الأحيان الأطفال ممكن ياكلوا خضروات أو فواكه بدون ما يغسلوها بطريقة جيدة، وفي بعض الأحيان ما بيغسلوش إيديهم قبل تناول الطعام. فطبعا هم معرضين أكتر إن هم يصابوا بديدان الإسكارس. الديدان الإسكارس الطور المعدي ليها أو الطور اللي هو بيصيب جسم الإنسان هي عبارة عن البويضات المخصبة. البويضات المخصبة دي اللي هي بويضات فيها جنين، ودي بتيجي نتيجة ان بعد التبرز بتاعة طفل عنده العدوى، هذه البويضات بتبقى موجودة في البراز بتاع هذا الطفل. والبويضات دي هي بتقعد من حوالي 3 أسابيع فأكتر في تربة مناسبة، فبتبقى هذه البويضات مخصبة وجاهزة اللي هي تعدي شخص آخر. لكن لو خدنا العدوى مباشرة من البويضات قبل فترة التخصيب دي ما تسببش عدوى. لازم تقعد في تربة مناسبة على الأقل 3 أسابيع. طيب الطور المعدي ده أو البويضات المخصبة دي لما بتبقى موجودة على خضروات أو فواكه وتلوثها، لو في طفل أكل هذه الخضروات وفيها البويضات المخصبة، البويضة دي بتنزل على المعدة وعلى الأمعاء، وبيحصل بعد كده فأس ليها، فبتطلع اليرقات. اليرقات دي بتخترق الأمعاء الدقيقة وبتروح للوريد البابي وبتتجه ناحية الكبد، وبعد كده بتتجه ناحية الرئة والشعب الهوائية، وبتؤدي إلى مشاكل وأعراض. بعد كده بتتجه إلى القصبة الهوائية، ومن القصبة الهوائية بتزحف لغاية لما توصل للبلعوم، ومن البلعوم تنزل للمريء للجهاز الهضمي مرة أخرى للمعدة وللأمعاء. وبالتالي هي بتاخد دورة هذه الديدان لغاية لما بتوصل مرة أخرى للأمعاء الدقيقة، وتبتدي بقى في الأمعاء الدقيقة تتغذى على الغذاء المهضوم، وبتعيش حوالي من 1.5 لسنتين داخل الأمعاء الدقيقة. طبعا هذه الديدان لو كانت عددها كبير دي ممكن تعمل أعراض. لو كان عددها قليل ممكن ما تسببش أعراض، ممكن الطفل ما نلاحظش إن هو عنده أعراض. لكن لو عددها كبير دي ممكن تؤدي إلى أنيميا، ممكن تؤدي إلى مغص، قلة شهية، ضعف عام، هزال. الطفل ده ممكن يتقيأ، الطفل ده ممكن يحصل له إسهال، الطفل ده ممكن التركيز بتاعه في الدراسة يبقى ضعيف. الطفل ده ممكن طبعا نتيجة اليرقات اللي اخترقت الكبد ممكن تؤدي إلى خراريج في الكبد. ممكن تؤدي اليرقات دي اللي كانت موجودة في الشعب الهوائية والرئة ممكن تؤدي إلى التهاب رئوي، وبالتالي الديدان دي ممكن تعمل مشاكل صحية للأطفال المصابين. طيب بالنسبة لهذه الديدان ممكن تؤدي برضك إلى أن رائحة الفم تبقى كريهة، ممكن تؤدي إلى سيلان في اللعاب. الطفل ده اللي هو عنده ديدان إسكارس ممكن يحصل له انسداد معوي. لو هذه الديدان عددها كبير ممكن تؤدي إلى انسداد معوي. طبعا الديدان دي بعض الأحيان بيصل طولها إلى حوالي 30 سنتي. الديدان الإسكارس تعتبر من أطول الديدان الأسطوانية. طيب بالنسبة للعلاج، العلاج بنديه نوع اسمه ميبندازول،
ونوع تاني اسمه البندازول. والنوعين دول ممتازين لعلاج هذه الديدان، وفي بعض الأحيان بنقرر الجرعة بعد أسبوعين. لكن هذه الأدوية عادة ما بنديهاش للأطفال اللي أقل من سنتين، وما بنديهاش برضك للسيدات الحوامل أو للسيدات اللي هم بيرضعوا، وخصوصا في أول سنة من الرضاعة. طرق التشخيص، احنا بنشخص هذه الديدان بفحص البراز. فحص البراز بنجد بويضات ديدان الإسكاس. طب ايه هي طرق الوقاية؟ طرق الوقاية ان احنا اساسا نبتعد عن الخضروات والفواكه اللي هي ملوثة. طبعا ما نشتريش فاكهة او خضروات مزروعة في اماكن بتروى من مياه صرف صحي غير معالج جيدا. وطبعا احنا اساسا لو في فاكهه او خضروات لازم نغسلها بطريقه جيده، ولازم نعود الاطفال على ان هم يغسلوا ايديهم كويس بالميه والصابون قبل تناول اي طعام. ولو وقع منه اي اكل في الارض ما ياكلوش. ونحاول بقدر الامكان التخلص الامن من الحفاضات بتاعه الاطفال الملوثه بقدر الامكان نتخلص منها بطريقه امنه. ونحاول بقدر الامكان كمجتمع ان احنا نبني مراحيض عامه تكون متوفره في الشوارع وفي الاماكن العامه. بقدر الامكان برضك نحاول ان نوعي الاولاد ان هم ما يلمسوش الحيوانات الاليفه ويحطوا بعد كده صوابعهم في بقهم. لازم اولا ممكن تكون الحيوانات الاليفه دي الجلود بتاعتها ملوثه بالبويضات المخصبه لديدان الاسكارس، وبالتالي لو الطفل ما غسلش ايده كويس ممكن يحط ايده في بقه او ياكل، وبالتالي ايديه تبقى برضك ملوثه. لازم نعودهم على ان هم يغسلوا ايديهم كويس قبل ما يتناولوا اي طعام. كل الوسائل دهيت بتحمي اطفالنا من ديدان الاسكارس. طبعا ديدان الاسكارس دهيت زي ما اتفقنا ان هي بتبقى موجودة اكتر في المناطق الشعبية او المناطق الريفية اللي هي مرتبطة في بعض الاحيان بقلة الوعي الصحي وقلة النظافة. لازم ننتبه للموضوع ده جيدا ونحافظ على اولادنا ونوعيهم بطرق الوقاية من ديدان الإسكارس. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.